نعود من جديد أيها الأصدقاء ببرمجة مشابهة للدرس الماضي. أننا عندما ننقر مزدوج على خلية معينة، هذه الخلية تتلون خلفيتها بلون أخضر، المزدوجة فقط عند التحديد لا المزدوجة. فإذا لنلاحظ البرمجة الموجودة التي نستطيع من خلالها التحكم بالمزدوجة. فإذا before دبل كليك يوجد برمجة خاصة أنه بعد النقر المزدوجة. نحن select change اخترناها في الدرس الماضي، أما اليوم سوف نختار بعد النقر المزدوج. الهدف يتلون خلفيته باللون الأخضر. برمجة جميلة جدا ومفيدة، يمكن أن نتحكم فيها عندما يتم إدخال بيانات معينة من قبل المستخدم. نلتقي غدا إن شاء الله في أفكار جديدة ومفيدة للجميع. في أمان الله.